السلام عليكم. في هاد لا فيديو هادي غندير الكوريكسيون ديال ليكزامان ديال 2016 ديال مسيو اليامي. جو بونس ديال سيسيون نورمال. المهم ليكزارسيس الاول، اول حاجه بعدا هادشي اللي كنشرح راك دير ديستريبيسيون ديال لا مويان ديال لا مويان et la variance بقات لا فريكونس ونسالي l'échantillonnage. l'estimation je pense pas غنديرها. وفي الديستريبيسيون ديال l'échantillonnage كاينين شي ديكا اللي انا ما قريتهمش داك العام من جاو داروا لكم هذيك الدري اللي كدير التيدي زادوا شي لعيبات. باغ اكزومبل ملي كتكون لا بروبابيليتي اكبر او يساوي اصغر او يساوي كدير واحد الحاله لونكادرومون ما بين و موان وكاينه واحد الحاله عاوتاني الا كان لونكادرومون ما بين و بي، لونكادرومون ديال الموان ما بين و بي كدير واحد الحاله. هادو كاملين كيتحفظوا. انا ما قريتهمش دونك انا كندير داكشي اللي قريت داك العام. الواحد اللي يفهم من عندي واش الديدي ديال هاد العام بلا كوريجي بالكور ويخدم، حيت البروف ولا انا ما غنعطيش 100%. هذا ما كان انا كنخدم بداكشي اللي فهمت داك العام. اما شي حاجه تزادت داكشي كيبقى ليكم تخدموا نتوما. المهم ليستيماسيون انا ما غنديرهاش، ولكن غندير دي زيكزارسيس parmi les anciens examens على l'estimation. اول حاجه l'estimation فيها دو بارتي. estimation ponctuelle اش كتعني estimation ponctuelle؟ estimation ponctuelle يعني كنستيميو سواء لا موين ولا لا فاريونس بواحد ان سول استيماتور، يعني واحد القيمه وحده. وكاين استيماسيون بار انترفال. ليستيماسيون بار انترفال كنحصروا داك لا موين ولا داك لا فاريونس فواحد لونكادرومون. غير نبدا على ليستيماسيون. المهم غندخل نرجعوا للبروميير اكزرسيس. premier exercice يقول كان analyse financière tire un échantillon dont la taille est de 4% d'une population normale de 450 dont la moyenne des soldes est de 3000 dirhams. حد هنا شنو فهمنا؟ قالك واحد l'analyse financière. Un analyste financier tire un échantillon dont la taille est de 4% d'une population normale de 400 dont la moyenne des soldes est de 3000. قالك خداو ان اناليست فينونسي، قالك خدا واحد ليشونتيون ما بين 400 كونت، خدا 4% من 400 كونت، يعني لا تاي دو ليشونتيون اي دو 400 ملتيبلي بار 4%. هادي لا تاي دو ليشونتيون. قالك دون لا موين، يعني لا موين ديال اش؟ dans la moyenne des soldes. يعني هاد 400 كونت شنو هي؟ 400 هي لا تاي دو لا بوبولاسيون دين دين بوبولاسيون نورمال دو 400، يعني هاد 400 لا تاي دو لا بوبولاسيون، وهاد لا موين سي لا موين دو لا بوبولاسيون. قالك l'écart type étant considéré comme inconnu، يعني l'écart type de la population est inconnu. Par contre on précise que l'écart type de la variance de l'échantillon est 90 000. La question là, à combien évaluera-t-il à l'aide de cette information l'intervalle de encadrement de la moyenne d'échantillon à 95%? Conclure. شحال غيساو بلاش انكونفيرون فيرتوال دي ستانفورماسيون، يعني قالك déterminer l'intervalle d'encadrement de la moyenne de l'échantillon، يعني غنكادريو la moyenne de l'échantillon اللي هو x بار. اول حاجه اللي غنشوفوها
عندنا غادي حاط لكم هنا لا كوريجي يا ربي لا كوريكسيون لا كوريجي قال لك 95%. او لا لا مشكله، انا خدمت ما شفتش 95 خدمت ب90. لنفرض هادي غنبدلوها حنايا كاع باش نلقاو شي مشكل. يقول لك بنادم احنا مالنا 90%. هنا اونكادريو لا مويان فواحد لو ريسك سوي دو ريسك دو 90%. وغنديرو الكونكلوزيون، يعني غنديرو الكومونتير على هاد الانترفال. اول حاجه ان موا الفا اللي هو لو سوي دو ريسك هو 90%. عندنا لي كارتيب ايتانكوني اي لا طاي دو ليشونتيون، يعني قال لك لا طاي دو ليشونتيون شحال هنا، يعني 400 في 4% اللي هي 16. لا طاي دو ليشونتيون inférieur à 30. Donc x bar suit la loi student car l'écart de la population est inconnu et n inférieur à 30. أول حاجة l'encadrement غادي تكتب على هاد الشكل probabilité de n moins t fois s sur racine de n محصورة. هادي هي la bande inférieure و la bande supérieure n plus t fois s sur racine de n كتساوي n moins alpha اللي هي 90%. أول حاجة غنحسبو s شناهي؟ هي لا كازي فاريونس. كيفاش كتحسب؟ كاينين دو ميثود اللي كنت شرحتهم في لي زيبيزود اللي قبل. اللي ما عرفش كيفاش راه يرجع لي زيبيزود اللي قبل غيعرف. هنا في هاد لو كان كاين ميثود وحده اس او كاري. شنو كتساوي؟ هي لي كارتي اس او كاري لا كازي فاريونس كتساوي لنا لا فاريونس دو ليشونتيون فوا ان سور ان موان زاد. ان سور ان موان زاد هو لو فاكتور دو كوريكسيون، يعني لا فاريونس دو ليشونتيون هي 90000 فوا لا طاي دو ليشونتيون سور لا طاي دو ليشونتيون موان 1 اللي حسبنا هاد التعبير كامل عطانا 96000. هنا شنو طالبين منا؟ اس ماشي اس او كاري، يعني غنديرو الجذر لي كارتيب اللي هو لا راسين دو لا فاريونس، غنديرو الجذر غيعطينا 309.83 اكسيتيرا. يعني انا خديت دو شيفر ابخي لا فيرغول. نورمالمون على حسب نوطا بيان اللي غيعطيها البروف. اللي قال لكم دو شيفر ابخي لا فيرغول تاخدو دو شيفر. اللي قال لكم غتهزو لا فالور كامله غتهزو لا فالور كامله باش غنلقاو هاد تي. دوزيام ايطاب غنلقاو هاد تي. عندنا الفا كتساوي 1 موان 0,90%. يا ربي 0,90 كتساوي 0.10. وعندنا ني كتساوي لي دوغري دو لا ليبرتي اللي هو ان موان زي لا طاي دو ليشونتيون موان زان هي 16 ناقص واحد هي 15. يعني خرجنا الفا هي 0.10 و ني هي 15. غنمشيو لا طابل لا لوا ستودنت فنعاود عاوتاني في لا لوا. هنا كنديرو الفا، هنا كنديرو ني وكنديرو اسقاط باش كنلقاو القيمه. تكتبوا لي دابخي لا طابل دو لا لوا ستودنت اون تروف كو لا فالور دو تي ايت ايغال 1 اللي هو 1.753.
غنمشيو دابا لونكادرومون غنعوضو 3000 نعوضو ام ب 3000 ناقص هاد الفالور ديال تي هادي الا بغيتو تخرجوا لا فالور اكزاكت ديروا راسين ديال 96000 باش يخرج لكم لا فالور اكزاكت. لا ميم شوز هنا غنحسبو غيعطينا لونكادرومون اللي هو اكس بار محصور ما بين 2864.21 و 31000 هي 3000 محصور ما بين 2864.21 و 3135.78. هذيك نعطيو الكونكلوزيون اللي هي 90% de chance pour être x bar ou là pour être la moyenne de l'échantillon comprise entre une borne inférieure de 2864.21 et une borne supérieure انا ما كملناش اللي هي une borne supérieure ديال 3135.78 avec une marge d'erreur هي epsilon هادي اللي كتحسبوها est égal 134.40. ندوزو لا دوزيام question. Donc, selon une source de données, l'écart type de l'ensemble. شنو هو l'ensemble? L'ensemble هو 400 كونت 400 كونت serait de 300 dirhams. يعني l'écart type de la population. La première question ما كانوش عطينا l'écart type de la population, ولكن في la deuxième question عطاونا l'écart type de la population est égal 300. قال quel l'intervalle de cadrement proposera-t-il 80% pour la quasi-variance. هنا il faut تسمعوا la quasi-variance عرفوا la la moyenne est inconnue. La moyenne est inconnue. La quasi-variance est S au carré. هاي درتها لكم هنا. La quasi-variance كتعني لينا M est inconnue. هي اللهم إني قد بلغت. هنا راه 300 أغلط. يعني l'encadrement de la quasi-variance اللي هو S au carré محصور ما بين une borne inférieure اللي هي Q2 inférieur fois l'écart fois la variance de la population sur n moins 1 اللي هو degré de la liberté ou une borne supérieure d'égale Q2 supérieur fois l'écart type de la variance de la population sur n moins 1 كتساوي 1 moins alpha تساوي 80% لو سي دو ريسك اللي قالوا لنا نخدموا عليه. اول حاجه شنو غنحسبوا هاد كي دو انفيريور ديجا درتها في لا فيديو اللي سبق. غنعاود هنا البروبابيليتي ديال كي دو هنا واش سوبيريور ولا انفيريور تاكدوا كي دو انفيريور est égal 1 moins alpha. هادي لا بروبابيليتي ديال كي دو ماشي كي دو 1 moins الفا كنخرجوها من هنا الفا من هنا الفا اوتوماتيكمون الفا هي 100 هي واحد ناقص داك لو سوي دو ريسك اللي هي واحد ناقص 0.80 هي 0.20 ديال الفا. شنو نديرو واحد ناقص 0.20 على جوج عطاتنا 0.90. حنا خرجنا لا probabilité de Q2 inférieure et la même chose pour la probabilité de Q2 supérieure اللي هي alpha sur 2. la probabilité ديال Q2 supérieure اللي هي 0.10. غنمشيو تكتبوا d'après la table de la loi Q2 on trouve que la valeur de Q2 inférieure est égale 8.547. ما غنعاودش كيفاش نجبد. رجعوا للفيديو اللي سبق la description de la variance au Q2 d'après la loi la table de la loi Q2 supérieur. On trouve que la valeur de Q2 supérieur est égale 21,000.064. alors نمشيو l'encadrement اللي هو غنعوضو هنا عطينا l'écart type
رجعونا قال لك لي كارتيب ما قالش لك لا فاريونس. حنا في لوكادرو كنخدمو بلا فاريونس. ها هي يعني لي كارتيب الا بغينا لا فاريونس كنديرو او كاري، ولا كانت عندنا لا فاريونس وبغينا لي كارتيب كنديرو الجذر. دونك 8,544 فوا 300 au carré sur 15 اللي هي n moins 1. لا ميم شوز هنا كي دو سوبيريور اللي هي 21,024 فوا 300 au carré sur 15 اللي هي n moins 1 كتساوي 1 moins alpha. واحد نديرو هادي في كالكول وغادي تلقاو التعبير شحال كيساوي. هذا مكان. بقى لا كيسيون الثالثه، ما باش نطولش الفيديو باش يتلاح دغيا، غنديرها في لا فيديو واحده اخرى. هذا مكان واللي فهم دير لايك، اللي ما فهمش خلي كومونتير، وديجا عطي حاط نمرتي ما فهمش. اللي عنده شي كيسيون مرحبا في واتساب، واللي مازال ما تابوناش يتابونا، وما تنسوناش بالدعاء، وفي امان الله.